ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كان في مركب سياحية ومجموعة من الأغنياء عاملين حفلة، وفي ناس كانت بتلعب البوكر، وكل اللي هيكسب هياخد نجمة، والنجمة دي بتساوي $1,000,000. ولكن مفيش حاجة ببلاش، وقبل ما اللعبة تبدأ كل واحد كان معاه 3 نجوم، وأما بتنتهي اللعبة اللي بيفضل معاه أقل من 3 نجوم بيدفع مبلغ $3,000,000، والمبلغ كبير فعلا. ولكن الناس كانت عاوزة تشارك في اللعبة، وبالأخص الراجل المديون كايجي ده، ودي بالنسبة له فرصة ممكن تغير حياته. واما اللعبه بدات كان في لاعب طلعوه بره وخرجوه بره بالقوه، وبعد كده كان في صوت صراخ، وقال كايجي انه عايز يمشي من اللعبه. في الوقت ده في واحد جاله وقال له ان اللعبه دي فيها ثغره، لو فيه 2 معاهم نفس الورق وممكن يبقى معاهم 3 نجوم، وبعد كده ممكن يكسبوا 3 مليون. وقتها كايجي كان متحمس جدا وعلى طول اتفق معاه، والخطه كانت ماشيه كويس. يلا نلعب ب3 كروت وبعد كده الفلوس هتيجي. ولكن المره دي الراجل ده لعب كارت غلط، وقال لكايجي انه اسف جدا، وقال له انه ده خطأ غير مقصود، ولكن ما تقلقش المره الجايه هاخد بالي، وطبقا لقواعد اللعبه يبقى لازم اخد النجمه بتاعتك، ما تقلقش دي مجرد لعبه. كايجي ما عندوش شك وطلع الكارت زي ما اتفقوا، ولكن الراجل طلع الكارت الخطأ مره تانية. وقتها عرف كايجي انه وقع في الفخ. كان متنرفز جدا وضرب الراجل اللي كان معاه، والحراس منعوه، قالوا له لو اتخانقت تاني هتطلع بره اللعبه. وقال للراجل اللي كان بيلعب معاه اخر ورقه معاك هي صوره الصخره صح؟ والراجل مش عايز يقول، وقال لي ان كايجي اخر ورقه معاه مقص. والناس عرفت اللي ما بينهم، وفي ناس استغلت الموقف وكانت بتبص على ورق الناس التانية، والناس كلها كانت في فوضى. والراجل قال عشان يبقى فيه عدل المفروض نعيد اللعبه من جديد، والناس كانت موافقه على الكلام دوت. ويوكيو كان بيقول ان دي الفرصه الوحيده. وبعد ما رتبوا الورق من تاني الراجل فوناي راح تاني عند كايجي وقال له ايه رايك نلعب تاني، ولو فزت هديك نجمتين، خلينا نلعب على كبير 3 نجوم. ووقتها اخد الراجل ابو نضاره يلعب معاه، واتفقوا كويس انهم لازم يكسبوا. ويوكيوا قال انهم عندهم فرص اكبر، وعلشان هو اتخانق معاه قبل كده نزلت نقطه دم على الكارت. ولما الورق اتوزع من جديد اتعمد انه يدي الورقه دي لكايجي، ولما عرف ده الورق اللي طلعه كايجي خلاه يتجنن. والحكايه ان كايجي عرف بخطته من فتره وغير الورق مع الراجل ابو نضاره، وعلشان الراجل ما يشكش فيه اتعمد انه يحط دم على الورقه، وكده يبقى كايجي قدر يكسب 3 نجوم وينقذ نفسه وينقذ الراجل ابو نضاره. وبعد كده حاول يساعد الراجل ده في انه ينزل الورق اللي باقي معاه، لان اللعبه فيها قواعد انه بعد الوقت ما بيخلص ما ينفعش يبقى مع اللعيبه اي ورق، والا هيخرجوا من اللعبه. وكان التعاون ما بينهم ناجح، وفي الاخر نزلوا الورق اللي كان معاهم كله. وكايجي كان مبسوط جدا، ولكن الراجل ابو نضاره كان مرعوب وكان ناسي ان معاه لسه كارت في جيبه. وبكده كل اللي عملوه راحوا على الفاضي وخرجوه بره اللعبه. وكايجي كان حاسس انه غلطان وقرر انه يقبل العقاب ده معاه، وهو مش عارف ان الاختيار دوت هيبقى مؤلم جدا. والناس اللي معاهم الفلوس دول كانوا بيتفرجوا مبسوطين ان الفقراء دول خسروا وكمان اخدوا جزائهم، وكان في ناس بتموت وهم كانوا بيتفرجوا مبسوطين، والناس الفقراء اللي كانوا ماشيين على الجسر كانوا بيقعوا. اللعبه الخطيره دي تعتبر بالنسبه ليهم الامل الوحيد علشان يخلصوا من الديون اللي عليهم. والاغنياء ادوا لكل واحد فاتوره وقالوا لهم لو قدروا يوصلوا للناحيه التانيه هياخدوا $10,000,000. وكانوا بيمشوا بخوف وبيحاولوا يسيطروا على خوفهم ده، ومشيوا اقل من نص المسافه بعد معاناه طويله. في الوقت ده ظهر شعاع برق من بعيد والمطر قرب، وكايجي كان بيقول لهم ما تخافوش لان مفيش رياح، محدش يقلق، والراجل ده خلاص هيقع. وكان بيقول بصوت عالي في رياح، وكان بيتمرجح ومتوتر جدا ووقع بسرعه. وموته ده خلى ناس كتير من اللي بيلعبوا يبقوا مرعوبين، ومعظمهم وقعوا على طول بعده، وكان في 2 لسه بيحاولوا، وفي الاخر تعبوا ووقعوا على طول. وبعد شويه الجسر كان باقي عليه 3 اشخاص بس، وكان في مطر وهم مش عارفين يمشوا، والراجل اللي كان ماشي ورا مش قادر يتقدم خطوه تانية، وادى الفاتوره اللي كانت معاه لكايجي وقال له ادي الجايزه لبنتي. وكايجي وعده، وبعد شويه الراجل اختفى. وقتها عرف كايجي ان الراجل ده عمل كده علشان خاطر هو ما يقعش، ومش ممكن يلوموا على حاجة. وبعد كده كان هو واللاعب اللي باقي بيشجعوا بعض وبيحاولوا خطوة بخطوة، وفي الآخر وصلوا لنقطة النهاية، ودلوقتي لازم يفتحوا الباب ده وبعد كده يقدروا يوصلوا للفلوس. في الوقت دوت ولأن الضغط كان مرتفع الراجل اللي كان معاه أول ما فتح الباب وقع، ومفيش حد غيره هو بس اللي باقي. ولكن مفيش حد كان يتوقع إن المنظم بتاع اللعبة كان بيخدعهم، والفلوس بتاعت الجائزة اتخصمت منهم الديون والفوائد بتاعت الفايز، واللي باقي منهم 750,000 بس. وكايجي كان بيقدم له فاتوره وقال له ان دي ورقه مزيفه، وقال له ان لازم يظهر قدام الناس تاني علشان يقدر ياخد الفلوس.
وفي الاخر كايجي عرف الحقيقه المره انهم نظموا المسابقه ديت علشان يصفوا الناس ومفيش جايزه من الاساس. والراجل العجوز ده اداله فرصه تانية وقال له قدامك حل من الاتنين، اما انك تغادر اللعبه وترجع لحياتك الطبيعيه، واما انك ترجع تاني للعبه وتلعب من جديد، ولو فزت اكيد هتاخد ال2 مليون دولار. وقتها افتكر كل اللي كانوا بيلعبوا معاهم ماتوا، وكايجي قرر انه يلعب تاني علشانهم. وقواعد اللعبه المره دي سهله، في قدامه 3 كروت، واحد بصوره العبد، واللي قدامه عنده 4 كروت وواحد بصوره ملك. واللعبه هي ان الملك هو اللي بيحكم المواطنين، والمواطنين هم اللي بيحكموا العبيد، والعبيد يقدروا يتحكموا في الملك. وعلشان كده اللعبة دي النقطة المهمة فيها ان ازاي نقدر نخرج اي حد من العبيد او الملك. واللعبة بدأت والاتنين نزلوا كارت مواطن وكده متساويين، والكارت التالت كايجي نزل كارت العبد، ولو اللي بيلعب قصاده نزل كارت الملك على طول هيفوز. ولكن الراجل اللي قدامه عرف على طول هو بيفكر في ايه، الكارت ده اكيد كارت العبد، والراجل اللي قصاده في ساعتها نزل كارت المواطن، وبكده يبقى كايجي خسر. وده خلاه يتعلم ويعرف انه كان متوتر وملامح وشه هي اللي فضحته. علشان كده المرة اللي جاية لازم يقدر يتحكم في شعره وتعبير وشه، مش لازم يظهر للطرف التاني هو بيفكر في ايه. واللعبة دي عبارة عن 3 جولات، اللي هيفوز ب2 يكسب. وهو دلوقتي ما قدموش غير انه يكسب، وكان بيفكر كتير وقال لازم اكسب، ونزل كارت العبد. والشيء الغريب ان اللي بيلعب قدامه ما كانش واخد باله، كان بيبص في الساعة وما شافش تعبير وشه. وبعد كده نزل الكارت ده وقال انه هيفوز المرة دي، وبص للكارتين وفي الواقع كايجي خسر برضه، واتأكد من انه خسر وكان فاقد الامل. وزي ما اتفقوا لازم ياخدوه المصنع ويشتغل لمدة 130 سنة في المصنع ويبقى عبد. وهم في الاسانسير وقتها هو سأل نفسه هو ليه خسر، وكان في شريحة في كتفه، الشريحة دي بتظهر ضربات قلبه، ولما حاول ينزل الكارت بتاع العبد كانت ضربات قلبه وقتها بتزيد. والراجل اللي كان بيلعب قدامه كان دايما بيبص في الساعة بتاعته وكان بيراقب معدل ضربات قلبه، والحقيقة انه كان بيتلعب بيه، والحكاية مش ممكن تنتهي بالسهولة دي. وراح سأل البنت ديت وهي من منظمين المسابقة، وقال لها انه عايز فلوس علشان يدخل اللعبة تاني، وقال لها انه اكتشف ان اللي كان بيلعب قدامه كان بيغش، والمرة دي اكيد هيقدر يفوز. وهي وافقت، ولكن هي عايزة 90% من الجايزة، وكايجي اضطر انه يقبل. وبمساعدة البنت دي الراجل العجوز وافق انه يديله فرصة تانية، والمرة دي لو فاز يبقى يقدر ينقذ نفسه. وبعد ما خلصوا كلام كايجي خبط راسه في المراية اللي قصاده، لان ده ممكن يعمل لخبطة في عداد ضربات القلب وما يخليش الطرف الاخر يعرف هو حاسس بايه. والطرف الاخر في الوقت ده كان متحير ومتاخر في اتخاذ القرار، واول كارت نزل كان كارت مواطن للطرفين، وكده تعادل. بعد كده كايجي نزل الكارت التاني، والطرف الاخر اكتشف ان الكارت عليه دم، وافتكر ان كايجي هو اللي كان مصاب، وقع على الكارتين دول دم، وكارت فيهم يبقى كارت مواطن والكارت التاني يبقى كارت العبد. ومهما يكون ايه هو الكارت ده، لو نزل كارت مواطن هيبقى في امان ويبقى فيه فرصة متساوية للفوز. وعلى الرغم من انه نزل كارت المواطن والمرة دي تعادلوا برضه، وده معناه ان الكارت التاني يبقى كارت العبد. وبسرعة كايجي نزل كارت عليه دم، ووقتها الطرف الاخر كان مبسوط، واما ظهر كان شاكك وبيقول ازاي الدم اللي على الكارت ظاهر. كايجي اخد باله ان دي اكيد حيلة منه، ونزل الكارت التاني اللي هو بتاع المواطن، وبعد كده نزل كارت الملك ومين اللي هيفوز. واما كايجي قلب الكارت كان الاتنين مندهشين، والناس اللي كانوا شغالين في المصنع كانوا بيتابعوا المسابقة. والراجل اللي كان بيلعب قدامه سأله انت عملت حيلة ايه دي؟ وقتها كايجي كان بيبتسم وقال لان درجة الشك عندك كبيرة وتخلي الامور البسيطة تتحول لامور كبيرة. واخدوه وودوه عند الراجل العجوز، وقدر كايجي انه يكسب الجايزة، وكمان الديون اللي عليه اتشالت، وادى النسبة للبنت دي زي ما كانوا متفقين، وباقي الفلوس اداها لبنت صاحبه، ورجع تاني لحياته الطبيعية، ورجع تاني فقير زي ما كان. والحاجة المختلفة هي انه ما بقاش يشتري ورق اليانصيب تاني، وما بقاش يلوم نفسه تاني. والحياة زي لعبة الرهان، اول ما تدخل لعبة ما ينفعش تخرج منها، واللي بيعتمد على الحظ ما بيقدرش يكمل لاخر اللعبة، واللي بياخد الموضوع باهتمام بيكون هو الفايز. وبكده ينتهي الفيلم. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش تحطوا لايك، تشتركوا في القناة وشير بقى كتير. مع السلامة.